صابر مغلوب على امره من وهو حته لحمه حمراء عامل فيها مبروك وهو ماشي ينصب على الناس كلها. مدد يا رب. رحاب ومهر ايه؟ سبايك دهب ملهاش عدد. الغرور هيوقعك. صابر طول عمره مش على هواك. انت ازاي قعدت 12 ساعه جوه مقبره مقفوله؟ انا مش دجال. تقدر تقول ان رجله جت. صابر بيعمل حاجه شمال من وراكم. خاف لا يشموا فضيحتك. انت لو فضيحتك قربت ما تطمنش. رقبة اخوك في ايدك يا صابر. ابوس ايدك ما تسيبنيش يا صابر. ما تلواش يا مداح. رقبتك دي هحطها على حبل المشنقه. انت جبتها منين يا صابر؟ عملت ذنب كبير قوي. صابر مش شبهنا. رحاب زرع الشيطاني يا كمان. رحاب بنت الحاج غالب تتشال على الراس. ابن الشيخ سلام اشتغل في المخدرات. محدش بيرتاح لما بيعرف الحقيقة. أنا أقدر أعمل حاجات كتير. ما تخلاش. رجع الحق لأصحابه. على فكرة أنا أكتر واحدة في الدنيا فاهمك. بس اكتب لي يا بنت الشحات. أأذيك. تقتلوا القتيل وتمشوا في جنازته. اطلعي برا. عايزين نقول بركاتك يا شيخ. نجمك ابتدى يعلى. ما تخافش، أنا قادر على كل دول.